تايجر ابو هشيمه ب 100 جنيه. لا بصوا بس ركزوا معايا. الناس دي بتعمل ايه؟ الناس دي بتعمل ايه؟ اللي انتوا شايفينه ده كله داخل في عرض 100. يعني كل اللي شايفينه على الستاند ده بعرض 100. اقسم بالله انا مش فاهمه، انا مش مدركه الناس دي بتعمل ايه. ده ب 50 جنيه. اما بقى كل اللي شايفينه واللي وراه كل ده ب50 جنيه. كل الجواكت التقيله للفرو اللي متبطنه دي كل ده 50 جنيه يا جماعه. ايه يا جدعان ده بس. اما البلطو ده بقى كان ب450 جنيه. مش هو بس، ليكي عدد قطع لا نهائي من ال450 ده، وفي كميه بلاطي خاطئ. بصوا التفاصيل بتاعته، بصوا الشكل بتاعه عامل ازاي. كل بقى اللي انتوا هتشوفوه في الستاند ده ب450 400. اللي فات ده بيتباع بألافات. بصوا يا جماعه، الحاجه الماتيريال خطيره، مش هتلاقوها ولا بالجوده دي ولا بالكواليتي ده ولا بالسعر 450 جنيه في اي مكان. المحل مليان، انا نقيت شويه عرضت لكم منهم. اهم حاجه تبقوا هناك الساعه 12. الحاجه هتتخطف. الحقوا العروض.